في هاد la ferraille طلع ليا واحد ال plan غير هكاك، تقوالبيت واحد التقوالبه هكاك. قال لي واحد عندي شي ferraille ديال الحديد، قال لي ديال الكيلو كاينه في السطح، كاين في السطح. قال لي واش كتشري داك الحديد؟ قلت ليه هي كنشريه. ومشيت معاه للدار، والدار شي جوج طاج كاين في السطح في كلشي، ولقيت داكشي مع الشتا وداكشي مصدي، كلشي داكشي مصدي. قال لي واش تقدر تنزلو في الدروج ولا نجيب لك واحد السلومه وتلوحو للزنقه وتلوحو لبرا باش تطلع على ديك وتلوحو لبرا؟ قال له ودي الا كاين السلومه داكشي حسن نلوحو كاع لبرا. انا قال لي وا تعرف اش دير، جيب ديك السلومه، انا غنزل نكاردي لك ما يجي شي واحد ولا شي حاجه تلوح ليه ديك الحديد نشوف. قال لي ماشي مشكل، واخا. غير خليتو حتى نزل، مشى لتما مكاردي الزنقه، كان هز غير هزيت داك شويه د الحديد، درت ديك السلومه لحتو. قال لي حبس. قلت اش داكشي؟ قلت ياك اودي ما ضربتش حاجه. قال لي حبس. ملي نزلت قال لي اجي. ملي نزلت قال لي راه هذا النحاس مع هو مصدي غير طاح الارض تما. ملي طاح في الزنقه كيبان النحاس طالع عليه داك الصدا وبان الجعبه ديال النحاس. يا قال لي راه وليدي النحاس كيدير 70 درهم. لا راه قلت واش الحديد؟ قلت شوف مع راسي، شوف هاد التقوالبيه لا تقوالبتو لو كون نزلتو في الدروج. قال لي نزلو في الدروج ولوحو في الكروسه ديالك. انا جبت السلوم وطلعت باش حتى انا ملي درت هكا لقيتو كله النحاس، installation ديال الدار ديال النحاس كلشي تجمع تما. مع تصدى كطيح عليه الشتا حتى ولا بحال الحديد مع تصدى وداكشي، مع لحتو طاح وطالع عليه داك الصدا وصافي. وشافوا هذاك قال لي هذا الرزق اللي عندي، هذا الزهر ديالي. الناس عندهم الزهر كيهرس الحجر، وانا هذا الزهر ديالي تابعني بالحجر. والله العظيم الا قلتها لو كون نزلت داكشي. قال لي واش غتبيعوا لي؟ قال لي 70 درهم الكيلو. قال لي لا لا ودي. قال لحقاش الحديد كيتباع. قلت واش الحديد كيتباع غير ب 40 ريال الكيلو؟ راه عنده تما شله ديال النحاس غير مصدي داكشي. هو الرزق هو هذاك، تعرف الحاجه الا ما في رزقك راه ما في رزقك والو. الا كتب لك الله شي حاجه راه غتشوفها الا كتب لك. وكان هاد la ferraille صعيب شويه. هادشي اللي كندير انا كنشري هاد الخروضه، كاين بنادم يسلك معاك، كاين اللي كيزير معاك الطرح، كون واحد وهو وكون نهار ورزقو. الحمد لله قانعين بما قسم الله، قانعين حنا الحمد لله بما قسم الله، وشكرنا الله وحمدنا على كل حال. والله العظيم يا حنا راه عايشين بخير وعلى خير. انا هنا في تيزنيت دابا، تيزنيت في المملكه المغربيه تيزنيت. فاش كندورو هنا ب la ferraille كيسلكوا معنا الناس بعض المره، وكون واحد هو كون نهار ونهارو وعايش بنادم وصافي، عايش بالحلال وصافي، الحمد لله على كل حال. وهذا الشيء اللي كاين دابا. عاوتاني حتى تكون حتى عندنا القصص عاوتاني غنعاود لكم هذا الشيء اللي كندير la ferraille. مرحبا، شكرا.